دلاجي كلمة الاخرى باهي زادي، شنو تحب تقولها؟ الكاميرا قدامك. والله انا عندي مثل كتبته dernièrement، قال له يا بابا علاش يعيطوا لك لرقش؟ قال له يا وليدي خاطر شاح وتقرقش. بالنسبة لي انا مانيش باش نعمل حتى شيء، مانيش باش نعمل حتى رد فعل، اما les bêtises اللي صاروا في ما تعيطولوش ما تعيطولوش، علاه باش ننقض عليك الوضوء؟ لا، donc انا المرة هذه باش تتعدل لك جلديه، مش امور جديه، باش تتعدل لك جلدية، وراو ما يصدقوكش الدلاجين، والله واحد عرسي complet ومهرجاناتي fois trois. لوح عليك من الحكاية هذه. وقال له شكون شاهدك يا ابو فسايه؟ قال له بعيبيسي.